نبداو ان شاء الله بالاكزرسيس الاول اللي عندنا في البلاسمون ديكسيدون دو تريزوري. غير هي اللي شفت ان البروف حط ليكم في البلاسمون ديكسيدون دو تريزوري غير اكزرسيس واحد ليكم فيه لو كا ديال لوتو بريكونتي. حنا غنخدموا ان شاء الله بلي دو تيب ديال لي تو، غنخدموا بتو بريكونتي و تو بوست كونتي. غير انا غنبدا بتو بوست كونتي حقاش هو لو كا جينيرال. نبداو l'exercice. قال لنا soit l'ouverture d'un compte à terme pour 20 millions de dirhams le 5/11/2018 sur 6 mois au taux précompté de 4%, la race ou la retenue à la source 20%, non libératoire de l'IS. Donc elle était comme دائما non libératoire de l'IS. À un mois de l'échéance, le client demande une avance de 80% du placement comportant une pénalité de 1% entre parenthèses 100 points de base. هذه هي اللي قلت لكم قبيله. يقدر ما يعطيكوش ديك 1% ويقول لكم غير comportant une pénalité ويدير لكم entre parenthèses 100 points de base. دونك خاصكم نتوما تعرفوا ان 100 points de base راه هي واحد البيناليتي ديال 1%. قال لك calculer le taux de rendement net de cette opération. نبداو ان شاء الله ليكزارسيس. غير هنا الناس اللي باقيين ما تلقوش يديهم في لي تي دي سي ميو ملي تبغيو تخدموا كتبوا لي دوني ديالكم ورسموا لاكس باش هذوك لي دوني تحولوهم لاكس. كيكون ليكزارسيس كيمشي ساهل. Alors حطيت الكابيتال اللي هو 20 مليون دو درهم في لو 5/11/2018 sur 6 mois. Le taux هو 4%, la race 20% et le client demande واحد l'avance à un mois de l'échéance avec une pénalité ديال 1%. دونك هاد لي دوني غنحولهم لاكس. دونك قال لنا هنا ان الكليون في لو 5/11 مشى الكابيتال، مشى لا بنك وحط الكابيتال ديالو اللي هو 20 مليون دو درهم، حطو في لو 5/11/2018. دونك في لو 5/11/2018 لو كليون مشى لا بنك وحط لو كابيتال ديالو. اش قال لنا هنايا؟ قال لك سور 6 موا. دونك هو حط الكابيتال ديالو على 6 شهور. هو حط الكابيتال يعني ها الشهر الاول، الشهر الثاني، الشهر الثالث، الشهر الرابع، الخامس، السادس. كما قلت لكم الشهر راه كيتحسب من هنا لهنا وماشي ندير تيغي ونعتبرها شهر. يعني على 6 شهور هو حط الكابيتال ديالو. وهو استعمل واحد لو تيب ديال لوطو، اختار واحد التيب ديال لوطو ديال بوست كونتي. سكيفي هنا في لا دات داشايونس غياخد لي زانتيغي بلوس لو كابيتال ديالو، يعني غيخلى الاخر حتى الاخر حتى تكمل ديك 6 شهور عاد غياخد لانتيغي بلوس لو كابيتال اللي قلنا كتسمى لا فالور اكيز. دونك حنا اول حاجه شنو خصنا نحسبوا ليه؟ خصنا نبداو نحسبوا ليه هادوك لي زانتيغي ديالو. وقلت لكم قبيله ان هاد لانتيغي النيت راه كيتسمى هو البرودوي نيت دو بلاسمون. غنبدا اول حاجه نحسب البرودوي بروت دو بلاسمون. وعلاش ما مشيتش ديريكت تحسب البرودوي نيت دو بلاسمون؟ حقاش نورمالمون هاد البرودوي بروت دو بلاسمون مثلا هنا لانتيغي اللي حسبنا 400000 نورمالمون هذاك لو كابيتال ديالي خصني ناخذ عليه 400000 درهم، ولكن لا بنك كتفيكسي لينا واحد لوطو ديال 20% اللي كيمشي للدوله اللي كيتسمى لو روتوني على سورس اللي كيمشي للدوله. داكشي علاش ما كناخذوش 400000 كينقصوا لينا من هاد 400000 داكشي اللي غيمشي للدوله عاد كيعطيونا لي زانتيغي على الكابيتال ديالنا اللي كتسمى لو برودوي نيت دو بلاسمون ولا لانتيغي نيت. نبداو اول حاجه ان شاء الله بلو برودوي بروت دو بلاسمون. لو برودوي بروت دو بلاسمون هو لي زانتيغي سامبل اللي هو لو كابيتال فوا لو تو فوا ان سور 12. لو كابيتال عندنا هو 20 مليون دو درهم فوا 4% ديال لو تو بوست كونتي فوا 6 sur 12. هذيك 6 هي لا دوري ديال بلاسمون، يعني لا دات ديال من لا دات ديال بلاسمون حتى لا دات داشايونس كتسمى لا دوري دو بلاسمون اللي عطينا في ليكزارسيس هي 6 موا. دونك غنديرو 6 sur 12 اللي غتعطينا 400 كدي اش راه هي 400000 يعني ك راه هي 1000. ابري قلنا غنحسبوا هذاك لا غاس، غنحسبوا هذاك الغوتوني على سورس اللي غيمشي لينا ليطا. كيفاش كيتحسب ابارتير من هذاك لانتيغ اللي حسبنا وكنضربوا في البورسونتاج ديال لا غاس اللي هي 20%. يعني غنشدو 400000 فوا 20% غتعطينا 80000. نورمالمون حنا كنا خصنا ناخذوا الكابيتال اللي بلاسينا 400000 ولكن 80000 غتمشي ليطا، يعني شحال بقينا غناخذوا؟ غنولي ناخذوا غير 320000. كيفاش حسبت هاد 320000 اللي هي لي زانتيغي نيت اللي هي البرودوي نيت دو بلاسمون؟ شديت هذاك البرودوي البروت دو بلاسمون ونقصت منها لا غاس، يعني 400 موان 80 400000 موان 80000 غتعطيني 320000. يعني هنايا في لا دات ديشايونس في هاد لو 5/5/2019 فانني غناخذ هذيك 20 مليون دو درهم ديالي بلس هاد 320000 اللي
غناخدها على الكابيتال ديالي اللي بلاسيت. ولكن هنا كملنا ليكزارسيس قال لنا ان هاد لو كليون مابقاش كيتسنى تكمل 6 شهور ان عاد خدا لي زانتيغي ديالو. اش طلب من لا بنك؟ مشى عند لا بنك وقف على الفلوس ديالو، مشى عند لا بنك ويقول ليها راه بغيت واحد لافونس. لا بنك ما يمكنش غتعطيك الكابيتال، غتعطيك غير لافونس. الا مشيتي قلتي لا بغيت الكابيتال غتقول لك نو، ولكن عندك واحد البوسيبيليتي انني نعطيك لافونس. غير هذاك لافونس ما كيفوتش لينا 80% ولكن كتمشي مع البيناليتي. يعني هو ان موا دو ليشيونس. كيفاش ان موا دو ليشيونس؟ مثلا هنايا عندنا لا دات ديال ليشيونس هي لو 5 2019. ان موا دو ليشيونس تبقى شهر على لا دات ديال ليشيونس انه غياخد الفلوس ديالو. عاد هو طلب لافونس. يعني امتى طلب لافونس؟ راه طلبها في لو 5 4 2019. هو طلب هذيك لافونس ديال 80%. يعني هو ما بقاش غياخد هاد 320000 اللي غياخدها في لو 5 حقاش طلب لافونس. يعني خصنا نحسبوا هذيك لي زانتيغي سور افونس. كيفاش كنحسبوا لانتيغي سور افونس؟ هو المونطون ديال لافونس فوا لو تو بوست كونتي بلس لو تو دو بيناليتي فوا ان سور 12. لافونس كيفاش كيتحسب؟ كنديروا لو كابيتال اللي هو 20 مليون دو درهم كنضربوه في 80% اللي هو لو تو ديال لافونس كيعطينا 16 مليون دو درهم فوا 4% بلس 1%. 4% لو تو ديال بوست كونتي و 1% هو لو تو ديال بيناليتي اللي قلت لكم على 100 بوين دو باز راه هو هاد 1%. وغنضربوه في 1 sur 12. وعلاش ماشي 6 sur 12؟ هذا كنحسبوا لانتيغي سور لافونس. يعني هو امتى بغى لافونس ديالو؟ بغاها حتى لو 5 4 2019. يعني ماشي بغاها مشى يعني ماشي بغاها في شي دات مثلا في شي يلاه بدا البلاسمون ولا شي حاجه. بغاها حتى بقات شهر على لا دات ديال لاشيونس. سكيفي غنحسبوا لي غير هاد الشهر اللي باقي لي على البلاسمون. داكشي علاش غنضربوها في 1 sur 12 اللي غتعطينا 66666,67 اللي هي 66667. يعني لانتيغي سور لافونس هي 66667. عاد خصنا نحسبوا ابري لانتيغي نيت. نورمالمون لانتيغي نيت كان عندنا قبل ما يطلب لافونس هو هذا، هو هاد 320000. ولكن ملي يطلب لافونس ما غيبقاش لانتيغي نيت هو هذاك. علاش؟ حقاش غيقلل ليا لانتيغي نيت. كون بقى حتى الاخر عاد خدا لي زانتيغي ديالو كان غياخد 320000 ولكن هو طلب لافونس دونك غياخد قل من 320000. شنو هو المونطون اللي غياخد هاد 320000 ناقص هذاك لي زانتيغي سور لافونس اللي حسبنا اللي هو 66667. يعني كان غيولي ياخد 253333 عوض 320000. يعني كون بقى تسنى حتى لا دات ديال لاشيونس كان غياخد 320000 ولكن هو بغى لا دات ديال بغى لافونس افون لا دات ديال لاشيونس. يعني غياخد غير 253333. هذا هو لانتيغي نيت. سكيفي هو لانتيغي اللي غادي ياخد. ابري قلنا غنحسبوا هنا لوطو ديال لو روندمون. لوطو ديال لو روندمون اول حاجه شنو هي لو روندمون؟ لو روندمون هو هذاك الشيء اللي يتزاد على الكابيتال. يعني انا ملي غنمشي لبلاصي الفلوس ديالي نهار غنمشي لا بنك، يعني في النهار الاول اللي غنمشي فيه لا بنك فانا غنمشي لا بنك وانا في يديا غير 20 مليون دو درهم. يعني ما غنمشيش وانا بيدي شي حاجه اخرى 20 مليون دو درهم. ولكن في لا دات ديشيونس وانا خارجه من لا بنك راه غنخرج 20 مليون دو درهم بلس هذيك لي زانتيغي اللي حطيت. يعني غنخرج 20 مليون دو درهم بلس هذيك 253 و 333. يعني 20 مليون دو درهم بلس 253333. يعني هذيك 253333 راه هي لو روندمون. لو طو ديال لو روندمون غنحسبوه. اول حاجه نشوفوا شنو هي الفورمول ديال الروندمون. لو روندمون هو الكابيتال فوا لو طو فوا 1 sur n. قلنا لو روندمون هي هذيك 253333. عندنا لو كابيتال 20 مليون دو درهم. لو طو هو اللي باغي نحسبوه فوا 6 sur 12. الناس اللي عندها مشكل في الكالكول ملي كيكون عندكم مثلا شي حاجه فيها المقام، شي حاجه فيها المقام ولكن غتخرج اكزاكت، ما غتخرجش مثلا 0 شي حاجه تبقى الاعداد غاده تخرج اكزاكت. سيميو تحولوا ديك 6 مثلا على 12 غتعطينا واقيلا 0.5. حولوها كتبوا هي 0.5 باش مني تبغيو تحسبوا في الكالكول تخليو التي على ايدكم اليمنى وشي تقسموه. يعني على ايدكم اليسرى غتقسموا داكشي. يعني غتولي هو 253333 غتقسموه على 20 مليون دو درهم فوا هذيك 0.5 اللي غتعطيك لوطو هو 0.0253. يعني لوطو هذاك راه باينه غنضربوا لي تو كيضربوا في 100 دونك لوطو غيخرج لنا هو 2.50
3%.